بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد أشرف المرسلين. أخواني متابعي قناة خبير السيارات، أهلا بكم. اليوم سنتطرق إلى شرح تطبيقي حول كيفية تنظيف حساس الكرنك. حساس الكرنك تطرقنا إليه في العديد من المواضيع، وهو تلك القطعة الإلكترونية الموجودة في محرك السيارة. وظيفتها مهمة جدا، وهي في معرفة وضعية الكرنك. كما تشاهدون في الفيديو، هذا هو حساس الكرنك. باختصار، عندما تواجهون مشكلة في تشغيل السيارة في الصباح، قد يكون المشكل أساسا مرتبط بحساس الكرنك. لهذا سنقوم اليوم بشرح طريقة التنظيف، وهي طريقة بسيطة. كل ما عليكم فعله هو إخراج حساس الكرنك من مكانه، وذلك بإخراج هاتين البرويين. ما نحن بحاجة إليه هو بخاخ كونتاكت كما تشاهدون. ابقوا معنا لمشاهدة الطريقة. بعد أن قمنا بتنظيف حساس الكرنك وإرجاعه إلى مكانه، نمر الآن إلى تجربة تشغيل السيارة. ابقوا معنا. سأقوم الآن بتجربة تشغيل السيارة بعد تنظيف حساس الكرنك. أول شيء الكونتاكت. بسم الله الرحمن الرحيم.
كما سمعتم اشتغلت السيارة بدون أي مشكلة. أقوم بإيقافها مرة أخرى. سأعاود التجربة مرة أخرى. كما تشاهدون وتسمعون اشتغلت السيارة بدون أي مشكلة. إلى هذا القدر ينتهي موضوعنا اليوم. أتمنى أن يكون قد أعجبكم وقد أفادكم، وإلى مواضيع مقبلة. دمتم في رعاية الله وحفظه.